عمر البشير بيحكم السودان من 1989. البشير بيحكم السودان من 30 سنة، وكان قد عدل الدستور في 2005 بعد أكثر من 15 سنة من حكمه ليبقى 15 سنة آخرين. ونص التعديل حينها في 2005 أن الرئيس لا يجوز له الترشح بعد الفوز بمدتين رئاسيتين متعاقبتين والتي ستنتهي في 2020. ولكن هذه المدة والتي تراجعت فيها السودان كثيرا لم تكن كافية لتشفي حق البشير الذي يراه أصبح متوارثا في حكم السودان. فالآن البشير يستعد لتعديل الدستور للبقاء مدى الحياة. عمر البشير والذي جاء على خلفية انقلاب عسكري نفذه الترابي جاء إلى الحكم تحت اسم ثورة الإنقاذ وشعارات من عينة نأكل ما نزرع ونلبس ما نحصد. وبعد توقيع اتفاقية السلام الشامل مع الحركة الشعبية في 2005 والتي مهدت لانفصال جنوب السودان، تخلى نظام البشير عن الاحتفال بذكرى وصوله للحكم والتي ظل يحتفل بها 16 عاما، وكانت تستمر لنحو شهر تنفق خلالها ملايين الجنيهات ويبدأ الترتيب لها قبل أشهر. البشير والذي حكم 30 عاما يريد أن يزيد، هكذا قال عنه الترابي. عمر البشير متى عرف؟ لا، عمر البشير كان في الجنوب، لم يكن لم أعرف وجهه، لقيته يوم الأربعاء، أوتي من الجنوب سرا. يركم للبشير كقائد للانقلاب لأنه كان أعلاهم رتبة. رتبنا له سيارة خاصة خطفته من شمال جنوب السودان ونقلته إلى الخرطوم. ونقلناه الخاص. أول لقاء لك مع عمر البشير أنا ما كنت أعرف. ما عرفتش عمر البشير إلا قبل الانقلاب بيوم فقط. يعني أنتم عملتوا الثورة كما تقول أنت وهي انقلاب عسكري، وجئتم بالضباط وكل ضابط لم يكن يعرف ما هي مهمته إلا حينما أبلغ بها. هؤلاء الضباط لا أعرفهم، وأعلم أنهم حتى إذا تمكنوا هتسلم البلد لناس ما تعرفهاش. ما أعرفهاش، لكن هم نفسهم لا يعرف بعضهم بعضا. أما يدل هذا على سوء اختيار من البداية. دكتور، أنت في النهاية بتضع مقادير بلد في أيدي أناس لا تعرفها. في زعيم سياسي في التاريخ عمل اللي أنت عملته ده؟ لا أنا ما قريتش. أنت قريت؟ والله لا أذكر. عملت كل حاجة وسلمتها للناس وقعدت تتفرج. ده جرائم بشرية. صحيح. جرائم في حق الناس. صحيح. في حق المجتمع السوداني. صحيح. صحيح. تمددت رقعة الحرب مع البشير واستفحلت الأزمات اقتصادية واجتماعية وأخلاقية، وتزايدت معدلات الفقر والهجرة الداخلية والخارجية، وانهار الجنيه السوداني والذي كان أعلى من الجنيه المصري إلى أن أصبح الدولار ب85 جنيه سوداني. السودان ثالث دول العالم العربي مساحة وسلة الغلال والماشية للوطن كله، وليس السودان فقط. السودان التي وهبها ربي ثروات بلا حساب، ورزقت فوق هذا شعبا طيبا عطوفا نقيا نقاء نادرا، تحولت لتصبح من أكثر دول العالم تلقيا للمساعدات الإنسانية. والبشير عايز يمدد فترات الرئاسة للأبد بتغيير الدستور ليحافظ على السودان واقتصاد السودان وشعبها. وأخيرا وليس آخرا، وكما تعود الدكتاتوريين في النهايات عندما تنضب منهم الأوراق فيلجؤون للقمار المحرم، ها هو البشير الملاحق دوليا يذهب كما تعود الفارون من العدالة على مر العصور، ها هو يذهب سرا إلى سوريا لمقابلة بشار المعزول دوليا. لا تستغرب، المتهم بجرائم قتل ضد الإنسانية والملاحق دوليا يذهب متخفيا مخبئا داخل طيارة شحن روسية ليقابل سفاح متهم هو الآخر بجرائم ضد الإنسانية. والمثير للشفقة أنه هو الآخر لا ينتقل إلا مختبئا داخل نفس طيارة الشحن الروسية. الاثنين بيتشحنوا في نفس الطيارة، بشار والبشير. بشار اللي قال عليه البشير أنه من طائفة الأقلية، وأن الأقلية تدافع عن نفسها وحكمها لآخر قطرة، والحل العسكري يا قاتل يا مقتول. بشار لن يرحل من نفسه ولن يرحل إلا بالقوة. هكذا قال البشير في عكاظ، هكذا رأي البشير في بشار في سنة 2016، وكأنه يصف نفسه الآن. فالعسكر هم العسكر يا صديقي، حتى وإن ارتدوا عمامة وتدثروا براية الدين. كل الاعتذار للشعب السوري الحر نيابة عن أهلي في السودان، فالبشير هو بشار. ويتساءلون بنطاعة في النهايات
عندما يهب الشعب. لماذا ثرتم؟ لأنكم تجبرتم. الله غالب.